صهيون قتلوا أطفالنا، بنو صهيون دنسوا أرضنا، بنو صهيون دنسوا أرضنا، بنو صهيون دنسوا أقصانا، بنو صهيون دنسوا أرضنا. وزغردي أم الشهيد، وزغردي أم الشهيد، وزغردي أم الشهيد، وزغردي أم الشهيد، واهتفي أحلى نشيد، واهتفي أحلى نشيد، واهتفي أحلى نشيد، واهتفي أحلى نشيد. ونحن في الساحة رجال، نحن في الساحة رجال، ونحن في الساحة رجال، ونحن في الساحة رجال، نخشى الوعيد، ونحن لا نخشى الوعيد، ونحن لا نخشى الوعيد، ونحن لا نخشى الوعيد. ونحن نار، نحن نار، نحن عزم واحد، ونحن نار، نحن نار، نحن عزم واحد، ونحن نار، نحن نار، نحن عزم واحد، ونحن نار، نحن نار، نحن عزم واحد. واسألوا الصهيون عنا، واسألوا الصهيون عنا، واسألوا الصهيون عنا، واسألوا الصهيون عنا. كيف في أكتوبر كنا، كيف في أكتوبر كنا، كيف في أكتوبر كنا، كيف في أكتوبر كنا. واسألوا اليهود عنا، واسألوا اليهود عنا، واسألوا اليهود عنا، واسألوا اليهود عنا. كيف كنا، كيف في أكتوبر كنا. واسألوا التاريخ عنا، واسألوا التاريخ عنا. بتوفيق من الله وتأييده الله أكبر. ليؤكد حنكة المقاومة الفلسطينية وقدرتها على الدفاع عن فلسطين وعن المسجد الأقصى، وليعيد للأمة عزتها وشموخها في زمن تفادل المواقف الرسمية العربية واتفاقات التطبيع مع الكيان الصهيوني المجرم. وقد باركت الشعوب والقوى العربية والإسلامية الحية وأحرار العالم طوفان الأقصى، وما فتئت تعبر عن ذلك من خلال وقفات وتظاهرات جماهيرية في أغلب العواصم العربية والإسلامية، حيث سجل المغاربة في أغلب مدن المملكة، ومنهم هذه الوقفة في فاس، فاس العلم، فاس التاريخ، فاس المقاومة. هو شعب واحد من الشعبين، ومن المغرب لفلسطين، شعب واحد من الشعبين، ومن المغرب لفلسطين، شعب واحد من الشعبين، ومن المغرب لفلسطين. شعب واحد من الشعبين. تسجل في هذه الوقفات مواقف الثبات الداعم والمناصر للكفاح الفلسطيني والمناهض للكيان الصهيوني العنصري. وما تزال الأراضي الفلسطينية تشهد حتى اللحظة استمرار المواجهات مع العصابات الصهيونية والمقاومة الفلسطينية، حيث تستهدف الآلة العسكرية الإرهابية الصهيونية المساجد والمستشفيات والمدارس والجامعات والأحياء السكنية المدنية في خرق سافر
للمواثيق الدولية وأمام أنظار العالم بعدما عجزت في الميدان عن مواجهة بسالة وجأش المقاومة الفلسطينية. والتتباع خيانة، والتتباع خيانة، والتطبيع خيانة، مقاومة أمانة، والتطبيع خيانة، مقاومة أمانة، والتطبيع خيانة، مغاربة مرابطة، مغاربة مرابطون، مغاربة مرابطة، مغاربة مرابطون، وللأقصى مساندون، وللأقصى مساندون، وللتتباع رافضون، وللتطبيع رافضون، وللتتباع رافضون، وللتطبيع رافضون، وللتتباع رافضون. وللتطبيع رافضون. هذا الإرهاب الصهيوني يكشف مرة أخرى وبوضوح تام النفاق والكذب بمكيالين الذي تتعامل به الإدارة الأمريكية وعدد من الدول الأوروبية التي ما فتئت تردد شعارات حقوق الإنسان ودعم تحرر الشعوب ومحاربة الإرهاب. وأمام هذه التطورات الخطيرة المتمثلة في خطة الإبادة الجماعية التي يمارسها الاحتلال الصهيوني منذ أيام والتي ينقلها الإعلام على المباشر على مرأى ومسمع من المجتمع الدولي، فإن الهيئات المحلية بإقليم فاس لحركة التوحيد والإصلاح وحزب العدالة والتنمية والاتحاد الوطني للشغل بالمغرب ومنظمة التسديد الطلابي وشبيبة العدالة والتنمية الحاضرة في هذه الوقفة والمتضامنة والداعمة للكفاح الفلسطيني ومواجهة المشروع الصهيوني التخريبي، وجميع المتعاطفين مع هذه الهيئات تؤكد على ما يلي: أولا، توجه تحيات العزة والكرامة والشموخ للمقاومة الفلسطينية وتعبر وترفع عبارات تقدير لقياداتها السياسية والعسكرية وتعلن تأييدها ودعمها لعمليات الطوفان الأقصى المباركة. يا مقاوم يا مغوار، سمعنا صوت الإنذار، سمعنا صوت الإنذار، يا مقاوم يا مغوار، يا مقاوم يا مغوار، سمعنا صوت الإنذار، سمعنا صوت الإنذار. هذه العملية المباركة التي تشنها المقاومة تجاه الاحتلال الصهيوني الغاشم. ثانيا، ندين بكل قوة وبأشد العبارات العدوان الصهيوني المسعور والمستمر على غزة الذي يخلف المئات من الشهداء من النساء والأطفال والشيوخ ويدمر المساجد والمستشفيات ويقتل الشعب الفلسطيني الأعزل تقتيلا جماعيا في أبشع صور الجرائم ضد الإنسانية وأفظع حصار عرفته البشرية بقطع الماء والكهرباء والغذاء والدواء. كما ندين بشدة قرارات الإدارة الأمريكية المتحيزة ونحملها المسؤولية في تمادي الإرهاب الصهيوني المسلط على غزة وكامل الأراضي الفلسطينية المحتلة. يكفينا من حروب أمريكا، أمريكا عدوة الشعوب، يكفينا من حروب أمريكا، أمريكا عدوة الشعوب، يكفينا من حروب أمريكا، أمريكا عدوة الشعوب. ثالثا، ندعو الأنظمة العربية والإسلامية إلى تحمل مسؤولياتها التاريخية بالعودة إلى تبني مواقف شعوبها التواقة إلى نصرة الفلسطينيين وحماية مقدسات المسلمين. رابعا، نستنكر بشدة الخطوات التطبيعية مع مجرمي الحرب لمسؤولي جماعات بفاس والمزار والذي تواجد هذا الأخير في نفس اليوم لطوفان الأقصى بمستوطنات المتاخمة لحدود غزة قصد عقد التوأمة بينها وبين المزار. مقاومة أمانة، مقاومة أمانة، مقاومة أمانة، مقاومة أمانة، والتطبيع خيانة، والتطبيع خيانة، والتطبيع خيانة، والتطبيع خيانة، مقاومة أمانة، مقاومة أمانة، والتطبيع خيانة. والتطبيع خيانة. خامسا،
تدين قيام مالك إحدى المجموعات الإعلامية بالمغرب بالتحريض على قتل الفلسطينيين والتطاول على القرار الاستراتيجي للدولة المغربية والوشاية ضدها لدى إعلام الكيان الصهيوني. سادسا ندعو المقاومة والحرية والكرامة لكل الفلسطينيين وبالرحمة للشهداء والأجر والثواب لعائلاتهم وذويهم. فاس 22 ربيع الأول 1925 11 أكتوبر 2023. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فلسطين فلسطين دم في عروقي ولن أنساها ولو أعدموني. فلسطين فلسطين دم في عروقي ولن أنساها ولو أعدموني. فلسطين فلسطين دم في عروقي ولن أنساها ولو أعدموني. فلسطين فلسطين دم في عروقي ولن أنساها ولو أعدموني. صامدون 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 وللأقصى مساندون وللأقصى مساندون صامدون صامدون وللأقصى مساندون. علمي زينة رايات الأمم والله شفتك يا علمي زينة رايات الأمم. من المغرب لفلسطين من المغرب لفلسطين ومن المغرب لفلسطين ومن المغرب لفلسطين وشعب واحد مش شعبين وشعب واحد مش شعبين وشعب واحد مش شعبين وشعب واحد مش شعبين. على القدس رايحين شهداء بالملايين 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 على القدس رايحين شهداء بالملايين. ويا صهيوني يا ملعون يا صهيوني يا ملعون ويا صهيوني يا ملعون ويا صهيوني يا ملعون والأقصى في العيون والأقصى في العيون والأقصى في العيون والأقصى في العيون وغزة في العيون وغزة في العيون. ويا صهيوني يا غدار ويا صهيوني يا غدار ويا صهيوني يا غدار ويا صهيوني يا غدار ومصيرك هو الدمار ومصيرك هو الدمار ومصيرك هو الدمار ومصيرك هو الدمار. ويا